السلام عليكم. اليوم راح نوري لكم طريقة اللي به يعني اللي عنده لاغريب، خاصة السعال. والله مجربة، أنا كنت سمانة كاملة طايحة فريش، وطبعا ما نساش الدواء تاع الطبيب. يعني رحت للمستشفى وعطاولي الدواء، ولكن بقات لي السعلة. السعال هذا كيفاش داويته انايا؟ كما راكم تشوفوا هنا نجيبوا زيت زيتون، هذه اللي راكم تشوفوا فيها زيت الزيتون، الويل دوليف فيرج. ونديروا حبه قارص، انا قطعت حبه قارص ونعصروها مليح هكذا، نعصرها مليح. ونزيد هذا النص الثاني زيت زيتون، على فكرة نسخنوها شوية، نعصرو مليح. هذه الحبة تاع القارص هذه ما فيهاش النواة، يعني سهلة باه ما نظلش نصفي فيها. هكا كما راكم تشوفوا هذه حبة قارص، يعني أنا عصرتها. ونزيدو كذلك يعني السكر تاع الحلويات، سكر غلاس، مغرفة سكر غلاس هكذا. ونخلطوهم بيان، يعني نمزجوهم بيان هكذا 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 نمسحوهم. كما قلت لكم ما تنساوش قبل ما يعني ديروا هذا لو ميلونج الخليط، يعني تسخنوا زيت زيتون شويه، ماشي تسخنوا حتى تولي تغلي، دفوها كما حنا نقولوا هكذا. شوفوا حتى يختفي هذاك السكر بلاص، يعني يذوب مع هذاك القارص. كما تخفقوا البيض هكذا، زيدوا له هكذا هكذا. يعني والله مجربه، كما قلت لكم انا سمانه وطايحه فريش. الحمد لله رحت للطبيب شربت الدواء، ولكن السعله بقات لي. يعني هذا مكمل للدواء تاع الطبيب، يعني تاع الدكتور، يعني مكمل. كي تبقى ديك السعله، انا السعله ديك والله لا كدلتني، وليت ما نرقد لا الليل لا نهار، والصباح نوض خلاص. والحمد لله يعني درتها، يعني الحمد لله شفيت الحمد لله. كما قلت لكم وليت ما نرقد لا الليل لا نهار، الحمد لله. انا هذا الدواء ساعدني، وحبيت ان يعني نبارطاجيه للناس هكذا. هكذا ونديروه يعني نديروه في الكاس، ولا في علبه صغيره، فرقوا كلش، نديروه في الكاس كما قلت لكم هكذا. نزيدو نخلطو، ولكن شوفوا هنايا كما تعرفوا زيت زيتون قويه. طريقه يعني الاستعمال كل يوم كي نحبوا نشربوا، يعني كما قلت لكم للسعال ندفوهم شويه قبل ما، راكم تعرفوا بلي راه البرد، ندفو شويه وناخذوا مغرف في الليل كي نجو رايحين نرقدوا، ومغرف الصباح كي نوضوا على الريق. نعاود لكم، مغرف في الليل قبل ما نروحوا نرقدوا ناخذوا مغرف ولا زوج، ومغرف الصباح كي نوضوا على الريق. هنا هذا انا كان الصوت تاعي راح لي كامل، وليت نهضر بالاشارات، والحمد لله كي درت هذا الدواء السعله راحت لي، والصوت تاعي الحمد لله رجع الحمد لله. وريحت، وكانت السعله كاتلتني حتى صدري ضريت، وليت ما نرقد لا الليل لا النهار، والحمد لله يا رب العالمين. الوصفه هذه كما يقول لك افادتني،
ولكن ما نساوش الدواء تاع الطبيب. يعني الدواء تاع الطبيب شربته من قبل، راحت لي ديك الحمى سطر تاع الراس، نيف كان حاشاكم يسيل راح لي. وهذه مكمل للدواء تاع الطبيب، يعني هذه للسعله نشربوها كما قلت لكم من للسعال، واللي الصوت تاعو تبحبح، يعني ولا كما قلت لكم وليت نهضر بالاشارات. الحمد لله هذا الدواء نفعني، ونتمنى انكم تجربوها، والله وصفه مجربه وافادتني كثير، والحمد لله. الحمد لله يا ربي على الشفاء. وكما يقول لك انا كي بريت حبيت نبارطاجيها للعباد يستفادوا منها، ونتمنى منكم الدعاء ودعموني في الفيديوهات تاعي، يعني اني نوري لكم يعني الحرف التقليديه والدواء التقليدي اللي افادني وافاد الناس، يعني مجرب من قبل اني بارطاجيه لكم. هذه هي، والسلام عليكم.